سلام les filles، ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال. قبل ما نبدو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى. جبت لكم اليوم البنات فيديو جديد، وراني غادي نحط لكم فيه وصفه تاع المعقوده، والمعقوده تاع سميرة 31 لا يعلى عليها، كما نقولوا حوحو شكار روحو. والله شيرات غير جربوها، خاطر غادي تنجح لكم 100% وتجي بنينه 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 بزاف، وزيد ما تنحل في المقله، ما تشرب زيت ما والو. الوصفة تاع اليوم سهلة ما فيها والو، يعني حتى البطاطا كيما تبغي، يعني تستعملي البطاطا البيضاء تخرج لك، والثاني لو كان تستعملي البطاطا الحمراء تخرج لك. المهم تبعي الطريقة تاعي وغادي تنجحي في الوصفة باذن الله. donc كيما شفتوا في بداية الفيديو انا نفور البطاطا، يعني ما نغليهاش في الماء، وكي طيب مليح نمعسها مليح ونزيد عليها قضبه تاع المعدنوس وشوية تاع القزبر، يعني المعدنوس يكون اكثر من القزبر. نقطعوهم مليح مليح ونحطوهم فوق هذيك البطاطا، ونزيدو نضيفو عليها تاني حبه، ماشي حبه، نص حبه تاع البصله. البصله ما تكثريش بزاف، نص حبه يكفي، وزوج سنينه تاع الثوم. تاني الثوم ما تكثريش فيها بزاف، خاطش الا كثرتي فيها الثوم بزاف غادي le goût تاعها من بعديها تولي فيها غير ريحه الثوم، كي شغل راكي تاكلي غير البطاطا والثوم طاغية البنه تاعها اكثر. donc ديري غير زوج سنينه تاع الثوم تكفي، وزيدي مغرف كبيرة تاع الفرينة. هذيك المغرف الكبيرة تاع الفرينة هي l'astuce باش ما تتحلكش المعقوده تاعك في الزيت. donc هذيك المغرف تاع الفرينة مهمة جدا اللي تضيفيها، وتزيدي شوية تاع الحرور، شوية تاع الزعفران، شوية تاع الملح، وحبه بيض بالطبع، حبه تاع بيض. شوفوا الا كنتو دايرين كمية صغيرة تاع البطاطا ما ديريش حبه كاملة باش ما تجيكش جارية، c'est-à-dire mais غادي تخلطي اللي كي تحسي بهذيك البطاطا ما تجيش جارية بزاف، اللي قد تكون شوية شوية. يعني الا كنتي دايرة كمية صغيرة ديري غير نص حبه تاع البيض ولا غير صفر تاع البيض يكفي. هادو هما كامل les ingrédients اللي يدخلوا في المعقوده. donc تخلطي كلشي بيدك، تستعملي اليد تاعك، ومن بعد تحاولي ديري كرات وتعاودي تفوتيها في la farine وتقادي الشكل تاعها باش يخرجوا لك كامل الحبات تاع المعقوده كيف كيف. والتدبيره الزوجة اللي غادي نقولها لكم هنا باش تنجح لكم المعقوده 100% وتخرج لكم شابه بزاف، هي انكم مباشرة بعد ما تكوروا هذيك الحبات تاع المعقوده وديروهم في la farine مباشرة قليوها، يعني تحطوها في الزيت مباشرة، ما تخلوها لا تقعد في الفريجيدير كما يديروها، ما تخلوها تاني تقولوا نكوروا كامل المعقوده ومن بعدها نعاودوا نقلوها. لا، انا شوفوا نكور على حسب المقله تاعي، يعني المقله تاعي ترفد لي 5 حبات 6 حبات، نكورهم نخلوهم يقلوا ونعاود كي ينقلوا ويكملوا عاود نكمل الكمية اللي بقات لي. هذه هي باش تنجح لي وما تنتحلي ما والو. وزيد ثاني كاينه حاجة، كي تقلوا المعقوده تاعكم الاولى غادي تشعلوا على الزيت تخلوه يحمى غاية، ومن بعديها تنقصوا له غير شوية، بصح ما تكتلوش كامل النار، parce que الا قليتوها على نار هادئة غادي تشرب لكم كامل الزيت. لا، النار تكون متوسطه، يعني ما حامية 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 بزاف باش ما تنحرق لكمش غير من الفوق وتبقى لكم من الداخل خضراء، ما تاني ناقصه كامل حتى اللي تشرب لكم كامل الزيت، يعني النار متوسطه. اذا هذه هي. donc هنا كيما راكم تشوفوا راني نقلي فيها، ما راه يخرج منها، ما راهيش تتفتت ما والو، غادي تقعد كيما هي. وهنايا بالعاني ما درت لكم لا مونتاج لا خففتها لكم لا والو، راني نقلي normal باش تشوفوا كيفاش قليتهم ما نتحلوا ما والو. donc هذه هي، غادي تقلوها وتعاودوا تقطروها، تحطوها فوق ال papier ولا تشرب لكم شوية تاع الزيت، ومن بعدها كي غادي تاكلوها ما غادي تلقوا فيها لا زيت لا والو، غادي تخرج لكم معقودة رائعة. المهم هنايا كملت القليان، حمرتهم bien، خرجت معقودة شابه بزاف، جربوها شيرات وما غاديش تندموا. وهنا بغيت ندير ال flan، donc بغيت نزيدها مع هذيك المعقوده، غليت الحليب ومن بعد كان عندي واحد ال paquet تاع ال flan vanille، خلطته وكبيته في الكؤوس عادي وخليته يبرد، بعد قدمته مع هذيك المعقوده. كما تعرفوا نتوما باللي حنا ال flan ما ناكلوش في ساير الايام، الكتريه بزاف في رمضان، بصح انا توحشته، donc والله غير تفكرته، قلت والله غير ندير واحد الكؤوس تاع ال flan، جا شباب بزاف، والمعقوده تاني جات هائلة، هايلة النتيجة تاعها. دوك نوريكم كيفاش جات محمرة، جات شابه بزاف. انا نتمنى كامل ديروها وتحطوا لي des commentaires شابين وتقولوا لي بلي جربناها وعجبتنا وخرجت لنا شابه. ومصحتكم كامل. والبنات ما تنسوليش les partages و les j'aime، وثاني بزاف les commentaires، بزاف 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 باش تزيد تكبر القناة تاعنا. Bon معليش، هنايا خرجتكم معايا وقلت والله غير تعاودوا تخرجوا معايا وتروحوا تحوسوا. هاد خطره ديتكم الجوي، محلات جوي ما كاش ما يعرفهاش، محلات جوي جاية في مارافال. Donc هذا هو الدخلة تاع المحل تاع جوي. هنا نطلعوا بدروج. Donc هنا كي نطلعوا، انايا ما بغيتش نديكم les côtés تاع les enfants، تاع الاولاد ولا تاع البنات. Ça y est، الدخلة تاع المدرسة شرينا لهم وتهنينا عليهم وكامل. Donc ديتكم واحد ال côté خاص ب les femmes، ها voilà côté femmes، يعني كل ما تحتاجه المراة. هنايا راهم حاطين les Adidas، حاطين les Adidas بكامل الانواع، يعني غير تجي تشوفي basket تعجبك غير ديها وما تخميش، parce que كامل المنتوجات تاع جوي شابين بزاف وتما تديهم وانتي مغمضه عينيك. Donc هنا كامل les Adidas راهم حاطينهم بالاسعار تاعهم. وهادو هنايا كيما راكم تشوفوا les cardigans راهم حاطينهم 279 الف. هادو les cardigans شابين بزاف وال tissu تاعهم شباب و même فيهم كامل les couleurs. Par contre كاين واحد les cardigans راهم حاطينهم تماك promotion، يديروا 90 ولا 99 الف je pense، رجعوهم 99 الف. كانوا هادو راهم promo mais ماشي شابين كامل للامانه، نقولها لكم. جايين tissu تاعهم ماشي شباب، en même temps جايين خفاف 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 بزاف. Donc هادوك خطينا منهم، mais هادو شابين بزاف. ماذا بكم تروحوا وتشوفوا وتقيسوا. En plus كاين بزاف les trucs اللي راهم هنايا حاطينهم promotion، بما فيهم je pense درك نفوت ونقعدو نشوفو هكا في الفيديو تلقوا هكا les promos. Donc هنا كاين بلازير، هما là les blazers، واه راهم حاطينهم le prix تاعهم، ها voilà le prix تاعهم لا راه يبان لكم. تاني كاين les sandales، وكاين تاني هنايا صبابيط. واه شوفوا صبابيط شابين شابين بزاف، يعني اللي قالكم تشقوا وتروحوا وتشوفوا صبابيط شابين بزاف. شامل les prix تاعهم هما هنا تاني les prix raisonnables. وتاني حطيت لكم صورت لكم تاني ساكن، انا ساكن عجبوني بزاف. شوفوا كي غادي تروحوا ما غاديش تندموا. ها ولا هذا ال sac الاول، ها جاي في ال blanc يدير 240 الف. تاني هذاك في ال bleu، كاين هذا تاني موديل شباب بزاف، presque كامل هكا 240 280، زعما les prix شابين. وتاني la qualité تاع السيكان شابين بزاف. Donc شيرا تشوفوا غادي ندير لكم موسيقى شابه وتقعدوا تشوفوا كامل les prix وكامل les trucs اللي راهم هنايا في هذا ال magasin، شوفوهم والى عجبوكم ارواحوا لجوي وارواحوا، مرحبا بكم في مارافال. Donc الى وصلتك هذه اللقطة ديروا لي j'aime و abonnez، ونقول لكم نحبكم بزاف البنات وغادي نتوحشكم ما يجي الفيديو الجاي. بسلامه البنات، سلام. خليك لي ليا ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي ليا سالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شكون بحالي انا. وانا ملاك عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شكون بحالي انا. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليلي يا غزالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، إذا تقرب الحنانة شوف حالي انا. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، إذا تقرب ليلي يا غزالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي.